تقاسم، صحة، معرفة، توعية. السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن واحد من أبرز أمراض العظام، وهذا المرض هو النقرس. ويسمى النقرس بداء الملوك، وهذا بسبب كثرة أكلهم للحوم المحتوية على كمية كبيرة من البروتينات، وهذا يؤدي إلى ارتفاع مستوى حمض اليوريك في الدم، وبالتالي الإصابة بمرض النقرس. ممكن بعضكم يتساءل عن إيش هو النقرس؟ النقرس هو أحد أشكال التهاب المفاصل، وترتفع فيه نسبة حمض اليوريك اللي هو حمض البول في الدم، واللي يسبب آلام شديدة في المفصل. وممكن يصاحب هذا الالتهاب تورم واحمرار وارتفاع في درجة حرارة الجسم. ويتطور النقرس بشكل عام عند الرجال البالغين اللي تتراوح أعمارهم بين 30 و 45 عام، وعند النساء بعد سن 55، وهو مرض شائع في الأشخاص اللي تزيد أعمارهم عن 65 عام بغض النظر عن الجنس، وهو مرض نادر الحدوث عند الأطفال. والآن راح نتعرف على مراحل النقرس. في المرحلة الأولى يبدأ ارتفاع مستوى حمض اليوريك دون أعراض جانبية. في المرحلة الثانية يحس المصاب بنوبات النقرس الحادة وممكن تستمر لأيام. في المرحلة الثالثة يحس المصاب بأعراض النقرس الحادة في فترة بين النوبات، وممكن تستمر لأشهر أو عدة سنوات. وفي المرحلة الأخيرة لما ما يتلقى المصاب العلاج المناسب تتطور الحالة إلى النقرس المزمن. والآن راح ننتقل إلى سبب النقرس. يسبب النقرس تراكم حمض اليوريك في الدم، وهي حالة تسمى فرط حمض اليوريك في الدم، وخلالها تتكون حصيات صغيرة تتراكم في المفاصل وتسبب الالتهابات. وننتقل الآن إلى أعراض النقرس. تكون أعراض النقرس على شكل نوبات تسمى توهجات النقرس، وهي نوبات مفاجئة من آلام المفاصل الحادة. وعادة ما يحدث خلالها احمرار وتورم والشعور بتوهج المفصل. وعلى الرغم من أن نوبة النقرس تؤثر عادة في مفصل واحد، إلا أن بعض الناس يصابون بالتهابات في عدة مفاصل في الوقت نفسه. وتبدأ النوبات غالبا في أثناء الليل وخلال ساعات الصباح الباكر أكثر من النهار، لكن ممكن تصير في أي وقت. وعادة ما يصل الألم والالتهاب إلى الذروة خلال 12 إلى 24 ساعة. تتحسن حالة المريض في غضون بضعة أيام إلى عدة أسابيع حتى لو لم يتم علاج المرض. والآن رح نعرف كيف نعالج النقرس. يهدف علاج النقرس إلى تقليل حدة الألم والالتهابات وتقليل حدوث المضاعفات بسرعة وأمان. وعادة ما يكون هذا العلاج قصير الأجل ويقتصر على مدة التوهج. ويعتمد تحديد الأدوية التي يجب استخدامها على عدة عوامل، مثل خطر النزيف وصحة الكلى والتاريخ المرضي للإصابة بقرحة في المعدة أو في الأمعاء الدقيقة. تعد الأدوية المضادة للالتهابات مثل الآيبوبروفين والإندوميثاسين أفضل علاج لنوبات النقرس. وتكون هذه الأدوية أكثر فعالية لما يبدأ استخدامها في وقت مبكر من حدوث النوبة. تعمل هذه الأدوية على الحد من التورم في المفصل. ولما يكون في تاريخ مرضي للإصابة بالنقرس ممكن أن يصف الطبيب دواء في حالة حدوث التوهج. والعلاج المبكر مهم في تقليل الفترة التي يستغرقها الألم وتقليل شدة التوهج ومدته. وعندنا العلاج الوقائي، وهو يهدف إلى منع أو الحد من حدوث نوبات النقرس. ويوصف العلاج عادة بواسطة الطبيب، ويؤخذ يوميا بجرعات قليلة لتجنب الآثار الجانبية المعدية المعوية. للوقاية من النقرس تنصح وزارة الصحة السعودية باتباع هذه التعليمات. يعد اتباع نمط الحياة الصحية جزءا رئيسا في خطة العلاج والوقاية من مرض النقرس، وهذا النمط يشمل على الغذاء الصحي، تناول الأطعمة الصحية التي تساعد في تقليل مستوى حمض اليوريك في الدم، ومنها جميع الخضروات
الحليب خالي الدسم ومنتجات الحليب قليلة الدسم، الحبوب الكاملة، الزيوت النباتية، بعض أنواع الفاكهة، فيتامين ج، شرب كمية كافية من السوائل خصوصا الماء. النشاط البدني، ممارسة الرياضة والبدء في خسارة الوزن الزائد يساعد على التقليل من حمض اليوريك ويقي بمشيئة الله من الإصابة بالنقرس. وبكذا وصلنا للنهاية. أتمنى تحطوا لايك إذا استفدتم من المعلومات وتشاركوها مع الأشخاص اللي تعرفوهم، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان تستفيدوا أكثر، ولا تنسوا تتابعوا حسابات تقاسم في مواقع التواصل الاجتماعي.